كيفاش تحافظ على الصحة ديال الحمام ديالك؟ قبل ما نجاوب ما تنساش like، متابعة، partage، commentaire. هو اول حاجة الحمام ديالك واخا كتلاحظ بانك واخا كتهلا فيه يعني بالماكلة النقا وكل شيء، ولكن الحاجة الوحيدة اللي كيبان لي اغلبية الناس كينساوها وهي النظافة ديال الماء. يعني الماء ضروري خاص يكون نقي، الا ما كانش الماء نقي راه في اي لحظة يمكن يعني داك سميت يمكن الذكر ولا النسوة يشربوا داك الماء ويمشيو يوكلوا ولادهم، والماء لا كان فيه شي مرض ولا شي حاجة راه ينقلوا الولاد، والولاد غيطلعوا مرض ويمكن ما يبقاوش حيين. لذلك كنصح اي واحد يدير احتياطات ديالو وديما يبدل لهم الماء، على الاقل يبدل لهم مرة ولا جوج في النهار. يعني ديما الماء ما يبان لك تروان ولا عامو في الماء بدل، عامو في الماء بدل، حيت فاش كيعوموا في الماء راه كيخليو داك الجراثيم وداك الشيء كيبقى في الماء، وكيجي الحمام الاخر كيشرب راه كينقل المرض. داكشي علاش نصح اي واحد فين ما تكون باغي دير تحط ليهم شي حاجة حاول ديما تهتم حتى بالماء، كما كتهتم بالماكله وبالنقا حاول ديما تهتم حتى بالماء. الا ما اهتميتيش بالماء وبقيتي حاط لهم الماء موسخ وهادي راه عارف راسك اكيد الحمام عندك غيمرض. لذلك هذه نصيحة، حاول ديما النقا والماكله والماء. دابا انا على الماكلة اللي كنعطيهم هي هذه، ها هي. بالنسبة اللي كان كيسولني كيقول لي اش كتعطيهم، اما راه دابا الصباح الله كيدورو تما، الله يبارك تبارك الرحمن. وفي الفيديو الجاي الخوت ولا الفيديو اللي مورا هذا غندير لكم شي فيديو على واحد اهم حاجة ثاني اللي كنساها، اللي دابا دوينا على الحمام، المرة الجاية غندويو على المولوع بداتو. المولوع بداتو الحوايج اللي خاصهم يديروا قبل ما يدخل في السجنه ولا في السجنه ولا مور ما يخرج من السجنه. يعني حوايج ضروري خاصهم يديروا باش يتجنب حتى هو يمرض ويتجنب شحال من حاجة. وما تنساوش الخوت like، partage، commentaire، واللي عنده شي سؤال يسول، واللي عنده شي استفسار يسول، اللي عنده شي حاجة يقول. يعني الخوت حنا في هاد ال page راه غير كنقدموا نصائح، وشي نهار لا غلطنا ولا شي حاجة راه المولوعين وراه الناس اللي عارفين راه كيجاوبوا وكيصحوا، واي جواب واي commentaire راه كنتقبلوه، غير ما يكونش السبان الخوت المعيور. داك السبان والمعيور شوية جا في شكل داكشي علاش، حيت ما كاينش واحد كيقدم لك كينصحك وانت تجي تعايرو، ما كيتسمى غنقولوا على خوت انا نقولوا لهم سيدي ربي كيشوف. انتم ولاد العنبر كيولاو الله يبارك تبارك الرحمن. يلا الخوت متنساوش like، متابعة، partage، peace.